تقاليد خلت افكار يملى اسماء، الخوف من الجديد في مجتمعنا ملوش لازمه. دي رسمه انا عملتها من فتره، وزي ما انتم شايفين عملت حاجه بسيطه جدا. اخدت حاجه من التراث بتاعنا ام كلثوم علشان استخدمها في ان انا اتكلم عن قضيه معاصره. واعتقد ان دي التكنيك ده ناس كتير من جيلنا بيعملوا كده. انا والدي لما بيشوف كده بيقول لي ايه يا ابني اللي انت عملته في ام كلثوم ده؟ يعني ام كلثوم؟ لا، ام كلثوم تفضل زي ما هي، ما تعملش الحاجات دي. فاعتقد فده خلاني ادرك ان الجيل بتاعنا والله مش وحش. يعني الجيل بتاعنا عنده قابليه ان هو ياخد من التراث ويعمل بيه حاجه جديده، اما الجيل القديم واضح ان هو مش عايز اي حاجه من الجيل الجديد يعني. فده بيخلي والدي يقول لي بلاش يا ابني الصراصير اللي في دماغك دي كل شويه وبتاع، دماغك فيها صراصير وبتاع. ف ف ف ف ف انا ادركت صراحه ان انا برضو دماغي فيها صراصير فعلا. يعني من اسباب الصراصير، وجود الصراصير في دماغي، ان انا شويه تايه، مش مركز قوي في اللي انا عايز اعمله. شويه اعمل جرافيك ديزاين، شويه اعمل برودكت ديزاين، او يعني ديزاين لترابيزات، كراسي، مفروشات، وات ايفر. شويه اعمل قصص مصوره، شويه اصور حاجات افلام قصيره بتاع، شويه اعمل جرافيتي وبتاع، واجري من البوليس والشرطه، وشويه اعمل فن تشكيلي. فالموضوع ده خلاني عايز افهم ايه، طب انا ليه تايه؟ فبدات اسال نفسي شويه اسئله وجوديه علشان اعرف انا ايه وظيفتي في الدنيا. لحد بعد تفكير عميق جدا لقيتها. لقيتها بجد. قلت خلاص ده الموضوع واضح، انا بتاع افكار. اللي خلاني اتاكد قوي ان انا بتاع افكار ان انا اوقات كتيره جدا بطلع بافكار ملهاش اي وجود كمنتج او كوظيفه، افكار ملهاش اي لازمه في الدنيا خالص. مثال، كنت بتمشى في الشارع شفت مينيتيل عادي، في مينيتيل كتير يعني. اخدت بالي ان المينيتيل ده بقاله ممكن بتاع 5 سنين مش شغال، بس هو موجود في الشارع بقى يعني زي ما هو، والتليفون مفيش اي يعني، بس هو موجود محدش قرر يشيله. فبدات اسال ايه الموضوع، فلقيت ان شركه ميناتيل دي فلست علشان الموبايلات انتشرت وبقت السعر دي مش عارف كام، وحتى اللي معهوش تليفون بيلاقي واحد قاعد على رصيف على كرسي وحاطط يافطه الدقيقه ب 75 قرش وبتاع. فخلاص ميناتيل ملوش اي لازمه انه يتوجد. شركه فلست ومش هتصرف فلوس تشيل الحاجات عشان هي فلست، والحكومه اكيد مش هتصرف فلوس عشان تقعد تشيل ميناتيل في حين ان هي محتاجه تحط فلوس عشان يعني اكشولي تبني حاجات في البلد. طيب، فبدات افكر طب احنا ممكن نعمل ايه في الميناتيل ده؟ ما هو مش معقول يفضل كمان 50 100 سنه من دلوقتي موجود برضه زي ما هو. فاستوحيت فكره من ماما سوزان. ماما سوزان انا عارف ان هي طول عمرها عامله حاجه اسمها قراءه للجميع. بشوف بوسترز في الشارع وبانرات وبتاع لقراءه للجميع، و20 سنه من التنوير وبتاع، وقراءه والاطفال والكبار وكل الناس بتقرا في مصر لازم تقرا. بس ما لقيتش اي مبادرات من ماما سوزان ان هي فعلا حاجه تحفز على القراءه. عمري ما شفت مثلا
مكتبات عامه كبيره انتشرت، ما شفتش كتب مدعمه مثلا، ما شفتش في مترو الانفاق مثلا في عملوا كشاك قراءه في فتره معينه، يعني ما شفتش اي مبادرات حقيقيه تخلي الناس طب انا والله عايز ابتدي اقرا. فقلت طب ما نحول كشك الميناتيل ده لجهاز قراءه. طبعا دي فكره فاشله جدا وهيجي حد يقول لي طب ما يا عم البلد دي كل الناس فيها ولاد تلاتينتيت وهيقطعوا كتب وبتاع. ماشي ممكن يقطعوا كتب، بس انت يعني مبدئيا لو حطيت كتاب في كشك من شلت التليفون حطيت الكتاب وقفلت عليه بازاز مش عارف غير قابل للكسر وبتاع فتحتين، ممكن واحد هو واقف يعني بيقرا مستني الاتوبيس مستني بتاع يبص يقلب له في كلمتين في اي كتاب اللي محطوط ده ويقول طب والله الكتاب ده حلو ممكن ابقى اروح اشتريه مثلا. منها دعايه للناس اللي هم للناشرين اللي عايز يعمل دعايه للكتاب بتاعه يحط في كام كشك، ومنها الناس تبتدي والله يعني وهي واقفه فاضيه، هم واقفين فاضيين كتير قوي في مصر يعني يقرا الكتاب. ولو يعني حد ايفنشولي قطع الكتاب بعدين او صفحه من الكتاب برضه ده لا يمنع ان مفيش حد مش هيستفيد بالكتاب ده الفتره الصغيره دي، ومفيش مانع ان احنا نحط عليها كلمه القراءه للجميع ويعني نبقى عملنا حاجه. دي فكره فاشله مثلا انا ليه فكرت فيه؟ يعني أنا اكيد مش هعمل الفكره دي بس هي جات لي مش عارف ليه. بس في افكار اسوأ فكرت فيها، فكره ليها علاقه بنهر النيل. انا طول عمري في المدرسه بسمع او بقرا او الاثنين يعني ان مصر هبه النيل وقد ايه النيل ده حاجه مهمه جدا للمصريين وما ينفعش يعيشوا من غير النيل وبتاع، لدرجه ان المصريين القدماء عملوا مفتاح الحياه على شكل ميه النيل، فاللي هو ده مفتاح الحياه يا جدعان ده النيل. فالمشكله ان انا طول عمري ساكن في مصر الجديدة ومدرستي كانت في مصر الجديدة، فما شفتش نيل في حياتي طول ما انا بكبر لحد ما اتخرجت من المدرسه ما شفتش نيل. فمنين انا بقرا في الكتاب بيتقال لي في المدرسه ان النيل ده مهم جدا وما اشوفش نيل؟ يعني ايه ابقى مصري عايش في مصر وكبرت في مصر وما شفتش النيل؟ واكيد الموضوع دلوقتي اسوأ يعني بالنسبه لكل المدن الجديده في التجمع الخامس والرحاب والحاجات دي. هتلاقي الطفل من الفيلا للمدرسه اللي هي المدرسه برضه على الطريق الصحراوي مثلا وحاجات كده وللنادي مثلا وما بيشوفوش النيل ممكن غير لو طلع رحله. يعني ايه ما تشوفش النيل غير لو طلعت رحله يعني فده خلاني افكر ان في حاجه في خلل يعني انا دلوقتي لو بصينا على مدينه القاهره وهنلاقي المدينه ممكن كانت بدات هنا وبعدين انا لو قررت ان انا هكبر المدينه لحد هنا، طب انا ليه ما احفرش شويه شرايين وبتاع من النيل وانا بكبر المدينه؟ منها واحد ان انا غير الجزء الروحاني بتاع النيل والعاطفي وبتاع، غير كده في اسلوب مواصلات غير العربيات والدخان والحاجات دي، فبشيل عن الزحمه والتلوث وبتاع واتوبيسات نهريه وجو دلع ومنها ان انا الحتت البعيده جدا دي اللي هي الحر اكيد جدا برطب الجو بتاعه الموضوع لوز يعني. يعني جيت بقى اعمل شويه ريسيرش لقيت الموضوع ده مش غريب او جديد، يعني ببص على خريطه امستردام لقيتها عامله كده، مع ان هم ما عندهمش مصريين قدماء قالوا يا جماعه النيل يا جماعه ما عندهمش ده بس عملوا كده برضه. وبعدين لو بصينا على ارض الواقع هنلاقي والله ايه ده ده حاجه حلوه قوي ان الواحد يبقى حواليه شرايين ميه وبتاع وبالليل اتوبيسات نهريه عوامه قاعد مدلع نفسه، والله تبقى عيشه حلوه مش فكره مش وحشه. فكره بقى اسوأ جات لي ليها علاقه
بجهاز الشرطه. احنا جهاز الشرطه دلوقتي عندنا حاجه اسمها في عربيه الاتاري اللي هي بتلف. فعربيات الاتاري بتلف دي دورها ان هي بتلف بتعمل دوريه تشوف الامن والامان والحاجات الامن مستتب يعني في البلد. وكل عربيه بتلف في المنطقه اللي هي ايه تابعه للاسم معين، فهي لحد ما منطقه صغيره. فكم العربيات اللي بتلف في المناطق الصغيره دي بتعمل زحمه، بتعمل تلوث وكده. ففكرت طب احنا ليه ما نحطش الشرطه على عجل؟ منها ان هم هيلفوا في مناطق يعني بسيطه، هنوفر البنزين، هنوفر ثمن العربيات، هيسلكوا في الزحمه وبتاع. فلو في مجرم هيمسكوا يعني، مش هيتزنق في حاسب يا عم. ثانيا لو حصل الموضوع ده هيدي سبب مبرر جدا للحكومه ان هي تعمل طرق مخصوص للعجل. لو عندك افراد مهوله من الشرطه راكبين عجل، طب هتعمل طرق مخصوص للعجل. لو عملت طرق مخصوص للعجل يبقى في كميات مهوله من المدنيين الطبيعيين اللي هم طول عمرهم نفسهم يركبوا عجل بس خايفين لا يموتوا من الميكروباصات، هيبتدوا يركبوا عجل عشان في طرق للعجل. فبالتالي هنشيل من الزحمه اكتر ونشيل من التلوث اكتر. كل ده بخطوه واحده بس، هركب الشرطه عجل. وغير كده ان الشكل المتعارف عليه لفرد الشرطه هيختلف تماما. انا دلوقتي شخص مش متخصص في اي حاجه من الحاجات دي، بس اعتقد ان لو كل واحد متخصص في مجال معين ما عادش يتحجج بقى وبتاعه وفعلا جاب اخره في الافكار وخلى كل الصراصير اللي في دماغه تعيش، اكيد مصر تبقى بلد جامده جدا الواحد يعيش فيها. بس شكرا.